تغنى بالقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تليها والنهار والنهر إذا جلاها إذا جلاها إذا جليها والليل إذا يغشيها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشيها والسماء وما بناها وما بنيها والأرض وما طحاها وما طحيها ونفس وما سواها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب وقد خيب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها